سلام سلام كوراتن فتواتين نشانالي بيتسب دق عبيت ويي حامينيوهم لي يا بوغني سلاميه لو ما عند حيزلكم مسيلو لخو بوتا كم تتريو لكم لا بتعامن ديو دس لبل از بوتا زي عب كتما مغالو هينو فولي بوتا عدها كاب عدها سداكدانا مرت نشتن ورد يلخايو زرو خلته ميت كاري حقاويو كل ነገር ለማለዩ ካውሎ ቆጻሪ ታምዝልሎ ከም ትሪው ለኹም አለው እዩ ማለት እዩ እዚ ቦታ እዚ መብዛሕትኡ ኣሕዋተይ በተለይ ብፌስቡክ حقاوي يخوني حقاوي أمسلنا همزيتات بزحهم تصحف لي مالتي أنا أنت قدشني لا حتى لا كل سيل يخون نجار كناجر أي خلي إن كارت ندحر لي ولا خينو كارت يقولوا يو حقاوي ندحر خينا قا حقاوي يو مناطق بزحت حواتي تحتني يخون عاوز بوت هذه يمسلنا أنا عاوز بوت هذه لدون قل خلا ومن دلال السلسلة عن خويا مالت ومن دلالي أنا إحنا اللي بعلنا سدت لنا بزح نجارينا نجارنا 300 400 تقمتنا قاسي كي تطهو لي همزي دو جزء لي أبوتانا يوعال جين وفت بوتها جين بزح نجار حرخ سلولو عاوز يكن الدبل لنا مالت هي ياو زرو بيتسوي لهونهم بيتسوي لهونهم لكم تدخل الجزيرة تتاوعني لايك شير ناقورهم كتاتو بتحتنا حتى مالتيو كم تستريو لهم بوتانا أكتما مغلف ولي بوتا عدها إزي مثل موندورو مالتيو ريو بتعمي يدس لبل بتلين مونوريا فليل بلايو يا بوتانا بينيا إن حبا على الجزاب دين بغير كارينا يو مالتيو بوتانا ريوازيا إزي عمالتيو زاب قرقور للاتاس نيشتن كبغيرهم لسوم مزور إيمي نورمال جزاء أخوني ريو قصاريتو تريو لهم دا إزي مالتيو زو قصاريتو والعيلو قيح انتن خوينيو زي عيا بوتانا ريوه سلازي لزاب وتازيا لجز حواتي ندحر هالوين بطعمي يركاش انا مبزحتيو او زلو مقينا لا قول صنحو 400 كاري 350 كاري 350 كاري لمصنا 350 كاري خزف خلتسب بطعم حريفيو ككارتا يوصيو عزن 200 قدم يلوم من 100 كاري لكارتا لوصل نيرم حزقين يلي مخنياتو انا لا اخاتم انتن كبل ب 100 كاري كارتا كوصلكم يلس انتن يبلي مالت سلالي وص مالتو سلازي إذا بوتا زيا لحد سبيانا خلت مئة كاري بعد بوتا ويدمو بعد مريت دينا نولو ياو اسكال سلستي ولالو زرو خلت نتبيت شعنته وي خلت نت شمونتي 5 كبيو مناتو دردر علو ايو انا لاخاتو مجد بيل نناغركم لخواتي ناتي سللكونكم تخاتاتلتي او درجه زي بصيحنيو لاخات بسالهم ينا تعيك بالدليل انا سخاتم بيتسود تكونوا ويدمو لايك تغور ليلس ليهون نجر كناجر اي خلينا يحلنا لا امبي اي اللي بلن بشي لا طعي حبريتا كنصليس انتنا يولينا تايكل دليا لوز يو طعي حبريتا بصحت حواتي سلا تصحف لي حمزي لكم بمسنجر بصحتكم تصحف لي እና ታየክ ፍልል የዛቦት هذه አልገዝ እስካ خلت ነጥቢ መጨረሻ ዋጋ 3 እንዲም ልዋለው መጨረሻ ዋጋ خلت ነጥቢ ተሻንተ ሐሞታት ከቢና ቁጥር ስልክ ይካሐድገልኩም የ በደንብ ገርኩም መስባዓል ገዛ ትራዳዱ ትቆልኩም ማለት ነው ያው ብዛሓት ሕዋተይ 1.5 1.8 ተኮይን ለየለ እትንለኩም ሃምቦት እዩ ሕዋተይ ምክንያቱ ሕዚ ኣብዚ ናይ ካርታ መጀመርያ ልብለኩም ኣነ አፍተና ካርታ ሕዚ ኣብ ውሽጥ ተሰርሐ ጥዑ ካርታ ኣብ ደገ ደሞ ተሰርሐ ኖርማል ካርታ ማለት ነው ኣብ ውሽጥ ላይ ተሰርሐ ኣብ ደገ ካርታ ስኡሎም በቃ أسريحهم حشاو كارتال بحالو لبزح الساعات الوزن معناته وقت عدنا لقبر لنجارات بلعنا نموت ينبي سيلها بلعناس دو نبل سوي لينا بتري أوزنا بوتا أوزنا قش المسألة بتعمي نجارات المسألة سلازي مجمرة نجار كتجوز تهونكم بوت حواتي بتري كارتال اللو تهونو مجمرة عودك أريوم تنا وشتي للا نمزجاج بيت كارتنا عفتنا ودق للاسي حنت عينت لي بزوليو فازد للا لزي بو يفتيين يهم مجمرة نجار سمهم كتزرو كلهم اسكام يجرش يمساهم انتن لبل مبر حد نيو دللتي 20 يوم توايوم 10 يوم توايوم سئلهم صرق الولنيو ودو بقى حنبا سم زرس نايدق سمريومس سئلهم مساهم كرتت لي ولنيو هاهم يوخني حواتي معناته اب تقرب بزح نجار يزلو እና ታየክ ብልደልያ አሰናድኩም ግዙ ሪኢኩም አስተውዒልኩም ግዙ አነ ያው ጥዑ ሓበሬታ ተመጽኒ ብዙሕ ሰብ ካባየ ይገዝሉ እንዲዩ በተለይ ኣብ ፌስቡክ ብዙሓት ሕዋቴ ልድውላን ያዋና አነ ዋላ ነገራት ተምጻኹ ወዚ ጥዑ ኢለ ቦታ ይለምጸልኩም ግን ተመጀመሪያ ነገር ስኻት ምድሕ ትገዙ ኮይንኩም ለ በደንብ ገርኩም ተዳዋውልኩም ምድዋል እዚ ግዜና ለይኮነሲ ካብናይኩም ጥዑ ሰብ ክልወሎ حاهم ديو عبهم ديو زلت عمنو وسه بقى زلت عمنو وسي كمت ناتهم هيوت همت ناتو هيوتس كحسولهم نيو إنها هم غيرهم كتجوزو إليه بزح بروسس هذي حلهم نيو حواتي معري يا بخلي بدسك عقل مسس سنة يدك عبيت ويي فيديوخي نشتن غوريو أي تزحي مخنياتو لعنا كنوريو تلناسي ينوحنا اللي قلتوا لسوات لسللهم
ያው እዚ ቪድዮ ኣነ እስካብ 8 ደቂቃ እስካብ 7 ደቂቃ ተጎርፎ ኢላ ይልሓስበለይ እምበይ ላብ 5 ላብ 6 ዝወረደት ኮይኑ ኣይሓስበለይ ስለዚ ተፈቲኹምዎ ላይክ ሸር ናጎርኩም ክትኣትዩ ብትሕትና ይሓትት ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነይራ ባይ ባይ